qayyum wa atub ilayhi ya hayyu qayyum Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa بِعَدَدِ كُلِّ مَعْلُومٍ لَكَ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ وَأَتُوبُ إِلَيْهِ يَا حَيُّ قَيُّومُ اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك أستغفر الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي قيوم يا قيوم يا حي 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 يا قيوم يا سبحان الله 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 أكبر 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 الله حافظي الله ناصري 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 أستغفر الله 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 قد